السلام عليكم، مرحبا بكم في بي تي بي فابور. اليوم غادي نشوفوا الفيديو التالت في لا فورماسيون ديال الار دي ام. غنحاولوا نشتغلوا على لو سونتر غرافيتي ديال هذا الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا هذا الشكل هذا متكون من هذوك الشريطات اللي حمر، هذوك هما حنايا علاش خدامين واخا. اما بالنسبه لهاد ليسباس هذا اللي عندنا هنايا في 6 وفي الجوج، دونك هذاك غادي تاليمينو واخا، يعني غنحسبوه نيجاتيف. كيف ما كتعرفوا هنايا ديما في الطابلو هذا اللي كيساعدنا باش نعرفوا لو سونتر غرافيتي ديال هذا الشكل كامل، اللي عندك فيها لي سيرفاس مع الاكس اي مع الايكغيك اي مع لا سوم ديالهم باش كنلقاو لو سونتر اكس جي مع ايكغيك جي. بالنسبه للاس ان بالنسبه لا سيرفاس، فكيف ما كتشوفوا هنايا اس ان هي هذه كاملها اللي الطول ديالها هو 3 و 12 و 3 يعني 18 من هنا حتى لهنا، وعندك عاوتاني من هنا حتى لهنا 12 يعني 6 و 3 و 3 هي 12. دونك شحال كتساوي؟ يعني كتساوي 12 مضروبه في 18 واخا، ونحسبوا النتيجه من بعد. بالنسبه للاس 2 هي هذه، يعني عندك من هنا حتى لهنا 12 عاوتاني من هنا حتى لهنا 6، دونك غنديرو 12 في 6 يعني 12 مضروبه في 6. بالنسبه لاس 3 اللي هي هاد المثلث هذا، بالنسبه لهاد المثلث اللي القاعده ديالو هي 6 و 3 و 3 هي 12 والارتفاع ديالو هو 8، دونك غنديرو 12 مضروبه في 8 مقسومه على 2 واخا، غادي نديرو النتيجه ديالو. وبالنسبه لاس 4 اللي هي هادي اللي هي ربع دائره، هاد الربع الدائره اللي الشعاع ديالها يعني هو 7 سنتيم واخا، يعني بالنسبه للشعاع يعني بي فوا 7 أس 2 مقسوم على 4 حيت عندنا ربع دائره، وغادي نلقاو النتيجه ديالها. وعندك 5 اللي هي هادي، كيف ما كتشوف هاد الكوطاسيون عندك هنا 2 وعندك هنا 2 في راس 7، دونك من لهنا حتى لهنا 2 ومن لهنا حتى لهنا 2 ومن لهنا حتى لهنا هادي راه 7. يعني بالنسبه للقطر كامل شحال غادي تكون فيها؟ تكون فيها 11. اما بالنسبه للشعاع غادي تكون فيه 5 ونص. دونك شحال غنديرو بي مضروب في الشعاع اللي هو 5.5 مقسومه على 2 حيت هادي غير نصف دائره، بيان سور الاستثناء هنايا. بخصوص اس 6 عاوتاني لا، بالنسبه للقطر كامل فيه 7، دونك الشعاع غادي تكون فيه 3 ونص. دونك غنديرو بي مضروبه في 3.5 أس 2 مقسومه على 2 وغادي نديرو النتيجه. بالنسبه لاس 7، بالنسبه لاس 7 عندك هاد الربع الدائره هادي اللي الشعاع ديالها اللي هو 12، دونك شنو غادي نديرو؟ غنديرو بي مضروبه في 12 أس 2 مقسومه على 4 واخا، يعني باش نلقاو لا سيرفاس ديال هاد ربع الدائره. وابري غادي نحسبوا هادشي كامل وغادي نلقاو هاد لاصون ديال هاد لي سيرفاس. فبالنسبه لهادوك لي بويض كيف ما كتشوفوا هاد الجوج هادي مع 6، دونك فاش كتجي تاخد هذيك لا فالور اللي غادي تلقاها هي في لا سيرفاس غادي تدخلها نيجاتيف، يعني تدخلها بالناقص ناقص 72 ناقص 19.23، ومن بعد غادي تجمع هادشي كامل وتحطو في هاد لاصوم هادي واخا. دابا غادي نديرو الاسقاط على المحور او اكس، هذا او ايكغيك وهذا المحور او اكس واخا. يعني غادي نبداو باس ان. كيف ما كتشوفوا هنا اس ان عندنا مستطيل، السونتر غرافيتي ديالو هو هذا، هو الجي ان. كيف ما كتشوفوا هاد اس ان مع 2 يعني عندهم نفس لو سونتر غرافيتي، يعني هو هذا. دونك باش دير الاسقاط على او اكس يعني خصك تعرف المسافه مناش من لهنا حتى لهاد لو سونتر غرافيتي، يعني هادي كامله هادي هي او اكس، يعني خصك تعرفها شحال. دونك المسافه من هنا حتى لهنا 18 مقسوم على 2، دونك هنايا حتى لهنا كتبقى لك 9 مزيان. وعاوتاني بالنسبه لهنايا الاسقاط على محور او ايكغيك يعني من لو سونتر غرافيتي يعني من لهنا حتى لتحت، يعني شحال كتجيها؟ كتجيها 6، يعني 12 على 2 هي 6، يعني عندك هادي كامله 12 تقسم على 2 هي 6. بالنسبه لاس 2 حتى هي غادي تكون هنايا 6 وغادي تكون هنايا 9، دونك لا ميم فالور واخا. دابا بالنسبه لاس 3 كيف ما كتشوف هنا اس 3 عندك واحد المثلث متساوي الساقين واخا، يعني باش تجبد لو سونتر غرافيتي ديالو، دونك من لهنا ياك حتى لهنا شنو عندك؟ عندك بعد هاد المسافه هادي راه مبينه هي 18، خصك تعرف غير هادي من لهنا حتى لهنا شحال. هنا كدير لا ميثود ديال، يعني الا جيتي تشوف هاد المثلث هذا كامل راه من لهنا حتى لهنا هادي اش على 3 وهادي هي 2 اش على 3. بالنسبه لهاد اش على 3 يعني 8 على 3، يعني 8 على 3
يعني كتساوي تقريبا 2.66. واخا يعني 2.66 غادي تزيدها ل 18، يعني 2.66 زائد 18 تعطيك 20 فاصلة، غتعطيك ماشي 18 2.66، غادي تعطيك 20.66. اما بالنسبه لو سونتر بارابور او ايكغيك يعني هو غادي يدوز في المنتصف، حيت هذا متساوي الساقين، يعني غادي يكون هنايا في النص، يعني لا فالور من لهنا حتى لهنا يعني هي 12 مقسومه على 2 هي 6، تمنى تكون مفهوم. دونك غادي تجيك هنايا 6. بالنسبه ماشي 6 6 بالنسبه لاس 4 اللي هو هذا، دابا هنايا لو سونتر غرافيتي ديالك كي داير غادي يجي هنايا ياك. وشنو قلنا على هاد المسافه من لهنا حتى لهنا وهادي حتى لهنا، يعني هادو بجوج شنو كيساويو 4 ار على 3 بي، هي هادي من هادي. ولكن دابا حنا شنو بغينا؟ خصنا نقلبو حنا على هادي واخا. دونك هنايا غرد معايا البال، دونك هادي كتساوي ار ناقص 4 ار على 3 بي، وهادي كتساوي 4 ار على 3 بي. دونك هاد ار هادي شحال عندك فيها؟ عندك فيها 7 ناقص 4 في ار 4 مضروبة ار عندك هي 7 مقسومة على 3 مضروبة في بي، اللي غادي تساوي شحال يعني عندك 7 ناقص كدير هادو 4 في 7 مضروبة في 3 مضروبة في بي، يعني غادي تعطيك 4.029. دونك المسافة من لهنا حتى لهنا هي 4.029، دونك هادي كتساوي 4.029. مزيان. دابا هاد 4.029 نزيدو عليها هاد المسافة هادي اللي هي هادي كاملة، يعني 2 و 7 و 7 يعني نزيدو عليها، غنزيدو عليها 11 غتعطيك 15.02 بالنسبة للأو إكس، يعني من لهنا حتى لهنا. اما بالنسبه عاوتاني لهنا حتى لهنا عندك هاد المسافه هادي راه معروفه هي 12، كتبقى لك غير هادي هي 4 مضروبه في 7 على 3 مضروبه في بي، هي 2.97. هي هادي يعني هادي بوحدها عاوتاني لا، هادي كتساوي 2.97. هاد ار هادي مضروبه زعما في 7، هاد 7 هادي اللي عندك هنايا. دونك 2.97 غادي تعطيك من لهنا حتى لهنا، وما تنساش تزيد عليها هاد لا ديستونس ديال 12 غتساوي لك 14.97. واخا بالنسبه دابا للاس 5، الاس 5 هي هادي واخا. شحال هي القطر ديالها؟ هو 11 سنتيم 11 سنتيم. دونك الشعاع شحال غادي يكون فيه من لهنا حتى لهنا؟ غتكون فيه 5.5. دونك من لهنا حتى لهنا بالنسبه لاو اكس غتكون 5، غتكون 5.5 واخا. وبالنسبه عاوتاني لاو ايكغيك يعني عاوتاني من لهنا حتى لهنا، دونك لو سونتر غرافيتي غادي يجي حتى لهنا، دونك خصك تعرف عاوتاني هاد المسافه هادي. هاد المسافه هادي غتحاول تشتغل عاوتاني على الطريقه الاخرى اللي هي 4 ار على 3 في. بالنسبه لار اللي ديرك 4 في ار اللي حنا عندنا هي ار هو 11 مقسوم على 2 5.5 على 3 بي، اللي شحال غادي تعطيك؟ عندك 4 مضروبة في 5.5 مقسومة على 3 مضروبة في بي، غتعطيك ناقص 2.33. دونك نتي عندك 2.33 من لهنا حتى لهنا واخا، يعني خصك عاود تزيد عليها 12، يعني نزيد لها 12 غتعطيك 14 فاصلة، ولكن بلاتي ماشي هنا، غتعطيك 14.33 واخا. دابا عاوتاني نشوفو 6. بالنسبه للستة هادي لا ديستونس القطر ديالها راه فيها 7، دونك 7 من هنا حتى لهنا. دونك الشعاع شحال غادي تكون فيها؟ تكون فيها 3 ونص. الا بغيتي تعرف 3 ونص يعني عندك من لهنا حتى لهنا 3 ونص، مي الا زدتي لها عاوتاني هاد الجوج هادي حيت باقا كان واحد لا ديستونس غتعطيك 5 ونص، دونك حتى هنا غتعطيك 5.5. مي بالنسبه لاو ايكغيك من لهنا حتى لهنا لو سونتر غرافيتي ديالها غتعاود تبدل هادي دير في بلاصه 3.5 وتشوف شحال غتعطيك، يعني هادي دير 4 مضروبة في 3.5 وغادي تقسمها على 3 مضروبة في بي،
غادي تعطيك 1.48. دونك هاد لي 1.48 ما تنساش تزيد ليه 12 باش توصل الاخر للمعلوم، يعني 12 اودي ماشي 12، الا زدتي على 12 تعطيك 13.48. دابا بقى لك الاس 7. دابا بالنسبه لهاد الاس 7 هذا لو سونتر غرافيتي ديالو هو هذا هنا تقريبا كيجي. بالنسبه لهاد لي ديستونس هادو كيف ما كتعرفوا هما هادو اللي في العلاقه، بالنسبه للشعاع هنا هو 12، دونك غادي تبدل هذا دير بلاصه 12 وغادي تشوف شحال غادي تلقى عاوتاني. يعني عندك 4 مضروبه في 12 مقسومه على 3 مضروبه في كتعطيك 5.09. يعني 5.09 من لهنا حتى لهنا 5.09. مي هي عاوتاني راه جات فلوكا نيجاتيف، يعني راه جايه على اليسار ديال المعلم. يعني ما تنساش هنا فاش تجي تحطها غادي تحطها سالبه، يعني دير 5.09 واخا. اما بالنسبه للبارابور او ايكغيك يعني راه جات عاوتاني لهنا للفوق ما كاينش اشكال، غتحطها بالقيمه ديالها يعني 5.09. نتمنى يكون مفهوم. دابا هنا فاش كتجي تكالكولي هادشي يعني شنو عندك، يعني بحال كدير 9 في 216 ياك وكتلقى النتيجه، عاوتاني كدير 6 ياك مضروبه في 216 وكتلقى النتيجه. كتجي بحال دابا نعاوتاني نعطيكم مثال اخر، يعني بحال دابا هادي كتجي كدير 20.66 ياك وكتضربها في 48 وكتلقى النتيجه. عاوتاني كتجي هنا كدير 48 مضروبه في 6 وكتلقى النتيجه. ابري كتحسب هاد لي الصوم هادو كامل كتلقاهم هنا نكتبو حنايا هادي هي ا، كتجي عاود تحسب هاد لي فالور هادو كامل وكتلقاهم هنا نكتبو هادي هي بي، وكدير اكس جي شنو كتساوي ا مقسومه على الصوم ديال لي سيرفاس اللي هي 371.78 وكتلقى ديك النتيجه بالسنتيمتر. عاودو كدير ايكغيك جي وكدير بي، ديزولا راه قلبتهم هنايا راه غادي تكون هادي اكس جي غادي تكون هي بي، حيت كتجيب هادو ديالها عاوتاني هادي كدير عاوتاني ا مقسوم على 371.78 وكتلقى النتيجه. دونك هذيك هي ايكغيك جي، ومن تما انت كتلقى لو سونتر غرافيتي ديال هادو بجوج. ديزولي غادي عمر لي الفيديو عليها ما غاديش نحسبهم.